سولني شي واحد قال لي نور الدين، من بعد انتهاء المشكل ديال مغربيات الصحراء ويتسالى في خطره، وهذا الموضوع اللي مع الجزائر والعلاقة ربما ترجع ولا لا، لا يجعل بابها باش ترجع. نور الدين، شنو هما المحتوى اللي غدير ولا شنو هما المواضيع اللي غادي دير في القناة او لا في المواقع الاجتماعية بصفة عامة؟ من طبيعة الحال كلنا كنعرفوا والعالم يعلم ان الحمد لله المغرب حاليا في البنية التحتية او لا في السياحة او لا في الاقتصاد او لا في عده امور اللي ما شاء الله والله يبارك. مثلا السياحة اللي ارتفعت بنسبة 20 مليون يعني في العام اللي كيجيو للمغرب. بطبيعة الحال بلادي الملك ديالنا الله يحفظه لينا، المشاريع الملكية لا تتوقف والبنية التحتية لا تتوقف، فالحمد لله غادي نصور البنية التحتية، غادي نصور الثقافة، التقاليد، السياحة، نزور مدن، غادي نسافر، غادي نبارطاجي مع خوتي المغاربة في هذه القناة بزاف ديال الحوايج زوينة على بلادنا. وكذلك ومثال الى الفيديوهات ديالنا مشاو للاجانب فهادشي اللي بغينا، وهذا هو الموضوع. فانتم عطيوني الراي ديالكم واش متفقين او لا لا.